على الكره خطيره، زياش القدام مصطفى والهدف الاول. شنو هو احسن لاعب عندك في المنتخب الوطني دابا؟ الله يعاونو زياش. سبحان الله، زياش من محمد زياش طار. هو اللي هو المنتخب. احسن لاعب عندك في المنتخب الوطني، شكون هو احسن لاعب عندك في المنتخب الوطني؟ لا، زياش خصو يكون هو احسن لاعب عندك في المنتخب الوطني دابا، هو احسن لاعب عندك في المنتخب الوطني. في نظركم الخوت، شكون هو احسن لاعب في المنتخب الوطني؟ كلهم واعرين وكلهم زوينين وكلهم top، ولكن حنا ما كنضحكوش، حنا نختاروا واحد فيهم، وحتى زياش غادي نعرفوه واش غادي يبقى في المنتخب ولا لا. Let's go. سميتك؟ معاذ. معاذ، خويا خو معاذ، شكون هو احسن لاعب عندك في المنتخب الوطني؟ احسن لاعب عندي في المنتخب الوطني حكيمي. حكيمي. حكيمي يا خويا. واش بالك دابا اللي تيقولوا زياش خصو يبقى ولا يمشي الصراحه؟ خويا دابا الكره ولات فيها السياسة وداخله شي لعيبات بعاد علينا حنا. Vrai، ولكن هو كلاعب خصو يبقى ولا لا؟ هو كلاعب هنا ما بقاش المسؤوليات كلاعب ولا كحنا كاشخاص، بقات في المسؤوليات كدوله. ولكن دابا هو ولا داخله فيها الدوله. ولكن دابا هو ما قال شنو قال، ما قال والو اصاحبي، يلحق. لعب شوف بزاف فاش كانت المنتخب باقي مع باقي مع الكابون مع الجوج، والمدرب هو الطوسي وبورزوق ناعس في الارض. هذا هذيك الساعة هو ملي كان اخويا، ملي كنا حنا بغينا. والله الا نلعبها. واش ما كذبناش، ما كذبناش. والله ما كذبت. دابا حاليا كاين، شوف، عندنا لعابه زوينين، عندنا لعابه في المستوى، ولكن ولا دابا خرج عندنا. كرة عندنا. شكون باقي على بورزوق؟ والله ما عرفت والله. بورزوق نشوفوا في المعاطشه. تاع شوف تاع لعبه المنتخب الوطني كان فاش كانوا تيخسروا بجوج في الكابون تسمع الكره خطيره، زياش القدام بوصوفا والهدف الاول للمنتخب الزامبي. زياش هو اللي طبق. شكرا هشام. نسولك واحد السؤال، جاوبني بصراحه، شكون هو احسن لاعب عندك في المنتخب الوطني؟ زياش. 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 انت زياش بغيتو يكون في المنتخب؟ واش زين يكون في المنتخب؟ كاين شي شكوك كيقول لك ما كاينش، اش بان لكم والله؟ لا لا، خصو ضروري يكون ياك. مشى اللي دار على حقه صافي. هذا هو المشكل. الله يحفظكم ليا الدراري، الله يحفظك. شنو سميتك بعدا؟ نور الدين. نور الدين، شكون هو احسن لاعب عندك في المنتخب الوطني؟ حكيمي. حكيمي. علاش حكيمي؟ ضروري خصو يكون. والله حكيمي هو اللي كاين. واش بان لك في زياش؟ قال لك خصو يكون ولا ما خصوش يكون؟ خاصو يكون تا هو زياش. بارك عليك. شنو هو احسن لاعب عندك في المنتخب الوطني دابا؟ المنتخب الوطني؟ كاين حكيمي. حكيمي، اش بان لك في زياش خصو يكون ولا لا؟ حتى هو. ياك بارك عليك، الله يحفظك. الله يحفظك. شنو سميتك بعدا؟ عبد الرحمن. عبد الرحمن، شكون هو احسن لاعب في المنتخب الوطني عندك في نظرك؟ احسن لاعب عشيري هو حكيمي. حكيمي ضروري خصو يكون. الكره الذهبية ما كاينه معنا. كاينه معنا ياك؟ والله ما كاينة. واش بان لك في زياش خصو يكون ولا لا؟ مشي الله يعاونو. مشي الله يعاونو زياش، جبنا والله الا حشومه عليك والله، لا تطلب لي السبعة كاينه معنا. شنو انا فلسطين؟ هو اللي شقا ياك؟ هاد الوقت هذاك السكوت. بعدا هذا كان طالع التنبيه ويتفرق على زياش. الله عليك، سبحان الله. زياش من السموحه، محمد زياش طار. زياش لا ما سمح لنا، الله يرحمه والديه، ونقسم دوك السونطراجات دوك الطوال ولا مع الدراري كره راه انت ناضي. ناجي، الله يرحمه، خصو ضروري يكون هادشي. دابا انت لعاب ما خصكش تطر داكشي ما تهضرش عليه ياك؟ باش تبقى بخير. لا ولكن خصو. لا لا، راه دابا متعرضين، فهمتي، متعرضين هما لداكشي، ما خصهمش يدويو. تقدر تتعاون مع بنادم، تتعاون مع بشر وداكشي في صمت، ما يعرف حتى شي واحد اشنو هادشي. لا لا كاع ياك ها هو خدام هذا. السلام عليكم. قول لي شنو هو احسن لاعب عندك في المنتخب الوطني دابا حاليا؟ صراحة المنتخب كله هو تبارك الله عزيز. كله هو زين، كله هو واعر، كله هو الطب، ولكن واحد. بونو. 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 انا اول واحد قال لي بونو. بونو أخويا، بونو ما كاين ما احسن، ونكذبوا على الله، المجهودات تقريبا 75% بونو تبارك الله. ما كاين. والله انت ما نقول. وقول لي اش بالك في زياش خصو يبقى ولا لا لا، زياش هو زياش بغيناه وهو في المنتخب، زياش ما عندي ما نقول، وفي هاد الماتشات اللي دازو قبل بانت بلاصتو، ولكن حتى حكيمي تا هو تيغطي شي شويه، شاد ديك ال couloir كامل انا نسيتي. شنو سميتك؟ سميتي رشيد. رشيد، شكون شكون هو احسن لاعب عندك في المنتخب الوطني؟ حكيمي. واش بان لك في زياش، خصو يكون ولا لا؟ اش غنقول لك؟ صراحه. خاصو يكون. خاصو يكون ياك، ضروري. عليكم مزيان. السلام. سميه بعدا؟ حسن. حسن، قول لي شكون هو احسن لاعب عندك في المنتخب الوطني دابا؟ احسن لاعب في المنتخب؟ ضروري خصو يكون. دابا حاليا؟ دابا حاليا مازال ما كاين حتى واحد دابا اللي هو باين، هما كاينين لعابه زوين، ولكن شي لعاب اللي هو بالنسبة ضروري خصو يكون. الانجازات ولا شي ضروري حاجه. خصك تشوفو انت في المنتخب، ضروري خصو يكون. ضروري خصو يكون دابا ابراهيم دياز. ابراهيم دياز. اي، ولكن فهمتي، ولكن راه حنا ما اي، ولكن شنو بان لك في زياش، خصو باقي يكون ولا لا؟ شكون هو؟ زياش. وهو بداك الشيء اللي قدم للمنتخب الوطني وداك الشيء اللي قدم الناس، خصو هو يكون كيرمز، فهمتي؟ راه ما نساوش الخير ديال هادي هضرة زياش. معقولة، واش ما فهمتي؟ هضره عندناش. معقوله، ما يكونش بنادم كينكر الخير ديالو. هادشي اللي كاين. فهمتي بما راه شحال شحال هو، شحال عطاه الصراحه. شحال عطى المنتخب الوطني، ماشي يدير واحد الغلطة ولا جوج ونقلبوا عليه وجهه. اصلا هذيك ماشي غلطه. لا، ماشي غلطه، هو راه قال هي الصراحه، هو راه قال هي الصراحه. كتجاوبني بصراحه، شنو هو احسن لاعب عندك في المنتخب الوطني دابا، ضروري خصو يكون؟ خونا اللي ما داش الكره الذهبيه. حكيمي. واش بان لك زياش، خصو يكون ولا لا؟ زياش. زياش خصو يكون ولا ما يكونش؟ صافي، زياش مشى بحاله. صافي، زياش مالو؟ خصو يكون في المنتخب ولا ما خصوش يكون؟ هو اللي هو المنتخب. السلام عليكم، شنو مزيان؟ سولك واحد السؤال، جاوبني بصراحه، شكون هو احسن لاعب عندك في المنتخب الوطني حاليا دابا؟ حكيم زياش. زياش، ما تجي ما تساك. اش بالك في زياش، خصو يبقى ياك، ضروري؟ ضروري. ما تجي. المفروض.